ما تنساش تشترك في القناة و please استمر بالمشاهدة. كافيه قوية بنينة بنينة بنينة، اسمها كافيه ماريو. والله إيه، خلينا نحضر القهوة بتاعنا. صراحة أحلى متعة في القهوة هذه كي تبقى تشوفي قهوتك كيفاش تعمل ال art café. بصراحة تزيد البنة والقوم تاع القهوة. Okay، هذه ابن قهوة في مونتريال بالحق، هي ابن قهوة اسمها كافيه ماريال بحذاك Quai Concordia Sainte-Catherine. تهبط في métro Quai Concordia، تهبط على sortie من تالي والا من ورا. Donc الكافيه اللي vraiment impeccable وتهبل وما فيهاش ويفي، خاطرها vraiment كي تجي لازم تقطع كل وسائل الناس social وتبقى مركز كنا مع طعم القهوة. كيفاش اكتشفتها القهوة هذه؟ اكتشفتها وقت كي تعديت شميت ريحة تاع قهوة قوية بالحق، ريحة تاع قهوة تستوقفك. حبيت نذوقها par curiosité. هي قهوة d'origine Californie، c'est plus original، يسموها c'est café cardiaque، على قهوة قوية وفيها goût قوي. ننصح العباد اللي يحبوا القهوة يمشوا يذوقوها. يجوا العباد هنا juste على ال PC يقرا والا يقروا quelques romans، على خاطر ما فيهاش ويفي. يعطيك فرصة باش تذوق القهوة بعيد على الانترنت و juste تشم الهوي وتشوف الجو. وما نطولش عليكم، خلوني نستمتع بالقهوة بتاعي. بوتيك عندي هنا اسمه Urbain في Sainte-Catherine، tout ce qui est vêtements et tout ce qui est les meubles, tout ce qui est design, tout ce qui est لبسة. Alors j'adore beaucoup cette boutique. باش نجرب le riz باولو et les kebabs. Alors j'adore les riz باولو، محلاه riz blanc juste عليه quelques بصل هكا مقلي فوق واحمر، c'est très bon, c'est pas épicé mais مع الكباب épicé ça donne un bon goût. J'adore beaucoup. الناس تقلق من الحار وال plat épicé c'est beau، معناها ماكلة مرتاحة مش épicé كما انا اعتقدت. Même pas l'entrée نتاعهم ياسر épicé، quelques végétariens épicé. ما تنسوش تشتركوا في قناتي chaîne وفاء في اعلى الدائرة، وفاء ميك اب و chaîne وفاء tout. Thank you. Mais c'est très bon. Je suis satisfaite aujourd'hui à la cuisine indienne. Et voilà. نخليكم معايا. Bye bye.